في الفيديو دوت هحاول ان انا اقلل لك التشتت بتاعك من السوشيال ميديا عموما. لو انت ثانويه عامه او ثانويه ازهريه، انا منقطع عن الفيسبوك بقالي تقريبا اكتر من 5 سنين، والانستجرام والتيك توك ويعني معظم الحاجات اللي انتوا بتفتحوها دي انا منقطع عنها بقالي الحمد لله، الحمد لله فضل من عند ربنا ان انا منقطع عنها بقالي يعني تقريبا 5 سنين. فازاي بقى انت تقطع السوشيال ميديا وتحافظ على وقتك، خصوصا حتى في اخر شهرين من ثانويه عامه؟ الموضوع بسيط جدا. بص الابلكيشن اهو، تضغط عليه بس اتمسح. بس والله الموضوع بسيط جدا. تاني حاجه، انت محاضرتك على اليوتيوب. الفيديو ده يا شباب مهم جدا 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 ليك. اليوتيوب يا شباب اكتر منصه ممكن تكون بتشتتك لان انت محاضرتك عليها. فلو انت فتحت اليوتيوب عندي، اليوتيوب عندي لما انا بفتحه ما بيظهرليش فيديوهات اصلا. ليه؟ لان انا بمحي نفسي من التشتت. انت بقى ازاي تعمل نفس اللي انا عملته دوت؟ سيب لكم رابط فيديو، رابط فيديو يا اما تحت الفيديو يا اما في اول تعليق. الفيديو دوت لازم تتفرجوا عليه، فيديو دقيقتين هيعرفك ازاي تقفل اليوتيوب من التشتت. حرفيا مش هيبقى عندك اي حاجه تانية تشتتك باذن الله في اليوتيوب ده، خصوصا في اخر شهرين من ثانويه عامه. اي فيديوهات تظهر لك، اي فيديوهات نصايح، اي فيديوهات ملهاش لازمه بتضيع وقتك، وبس هتخصص الناس اللي انت محتاج تتابعهم. يعني في ناس اصلا انت ممكن تكون بتتابعهم فاكر انهم هيفيدوك، وفي في النهايه مفيش حد بيفيدك في الاخر، او بتحس انت بتضيع وقتك بوجودهم عندك في قلب الابلكيشن بتاع اليوتيوب ده. الفيديو ده يا شباب بتاع استاذ محمد علي، انا عايزكم برضو تعرفوا الشخص ده، القناه بتاعته فادتني جدا جدا جدا. اللي هينجح يا شباب في حياته بعد كده ده شخص لازم يكون شخص مركز، ما ينفعش يشتت نفسه، ما ينفعش يشتت نفسه. انت مش هتنجح الا وانت مركز. الفيديو ده مهم، ما تنساش تبعته لزميلك عشان يقلل التشتت معاك هو كمان. ربنا معاكم يا رب. اي حاجه تحتاجوها ابعتوا لي على الرقم اللي هيظهر لكم في اول تعليق، وهقدر افيدكم في اي حاجه تحتاجوها باذن الله. تمام، مع الف سلامه.